زو زو وي شفت الفيديو اللي بعثلك في الواتساب تاع ديك الطبيبة. تاع ديك الطبيبه اللي قالت بلي يديروا البصله باش تبرد الكوفيد 19. واه سيات البصلة والثوم هي والخدامة تاعها وبرات من الكورونا. وكانت تانيك جارت عمتي تانيك دارت كيما هكا وبرات من الكورونا. على حسب الهضره تاعك والهضره تاع الطبيبه يخبرتي برك. انا جامش طبيب يقول لي سيت على روحي وعلى خدامتي، انت جايب لي حكايه تاع شكون جارت عمتك، مش كيما كنعرفوا لا حاجه تصلح ولا لا. كيفاش هادي خرطي؟ انت تعرف خير بالطبيب نتايا، ديجا انت شا تعرف. صح، كيفاش نعرفوا بلي دواء اون دروغ ولا ان بيستيسيد يمشي صح او كو سا فونكسيون؟ لي ساينتيفيك متفاهمين على ان ستاندار، اون ميثود ultime باش نعرفوا اسكو حاجه راهي تمشي ولا لا. كيما نقولوا المنهج ولا الطريقه الامثل. ايماجينيو معايا هاد ليكسبيريونس. قبل كل شيء لا ميثود ساينتيفيك مبازي على ان شيما. بيان سور سي بلو كومبليكي كو سا. 4 ايتاب اللي غادي نعاودوهم اشاك فوا. نحطوا نظريه مي سي بلوس اون هيبوتيز فرضيه. نستعملوا النظريه ولا الفرضيه باش نديرو دي بريديكسيون. نبنوا تجربه ان اكسبيريونس باش نتستيو لا بريديكسيون. نديرو تجربه اللي خرجوا منها دي زوبسيرفاسيون. في هاد ليتاب الا لي زوبسيرفاسيون لي ميزور اللي رصدناهم توافق لا بريديكسيون alors la théorie تولي confortée. Sinon, après l'observation, نخرجوا بلي la théorie annonce des événements faux et la poubelle. وإلا بانوا حقائق observées et mesurées اللي la théorie ne prévoit pas وما تهدرش عليهم alors soit la modifier ou préciser sa limite. Par exemple عندنا les lois نيوتن تاع la gravité. بصح pour des vitesses et des champs gravitationnels كبار ماشي غير تصحيح برك مي إعادة تفسير العلاقة بين l'espace et le temps. وهنا رانا نهضروا على la relativité générale d'Einstein. هاد لا فيديو سي لا كونسيبسيون دو ليكسبيريونس اللي غادي تهمنا. نديرو تيست تاع موسيقى اللي سونسي تساعد الناس باش يرقدوا. غادي نجيبو جروب تاع ناس الليله الاولى يرقدوا بلا موسيقى ونستعملوا ان او جي باش نقيسو كاع واش صرا في ديك الليله، والليله الزوجه غادي يرقدوا بالموسيقى ونشوفوا تاني كاع واش صرا في ديك الليله. على فا غادي نكومباريو الليله الزوجه بالليله الاولى. الا شفنا بلي في الليله الزوجه رقدوا خير من الاولى نقدروا نستنتجوا بلي الموسيقى ساعدتهم باش يرقدوا غايه. حاجه باينه بلي سي فو، ما نقدوش نعرفوا الا الموسيقى هي اللي السبب ولا حاجه اخرى. قادر بلي الناس ترقد الليله الزوجه خير من الاولى في بلاصه جديده، قادر الحمال بالك في الليله الزوجه كان قل ولا كثر من الليله الاولى. بغيت ما نقدوش نعرفوا الا الموسيقى هي السبب ولا لا. الوغ لا سوليسيون نديرو دو جروب، ان جروب تيست اللي يرقد بالموسيقى وان جروب كونترول اللي يرقد بلا موسيقى. في لا ميديسين كاين بزاف لي زيتاب باش نديرو دوا السيليكسيون تاع لي موليكول. كاين لي تيست بري كلينيك اللي فيها لي تيست ان فيترو اللي نديروهم خارج من الجسم الحي، وكاين لي تيست ان فيفو اللي نديروهم داخل الجسم الحي كيما جسم الحيوان ولا جسم الانسان. ابري كاين لي تيست كلينيك اللي لا بلوبار دو طون نديروهم على جروب كبير تاع الناس، سورتو باش نيفيتو لا ريغريسيون لا موين. بيان سور الموديل تاع ليكزامبل تاعنا فيه بزاف لي بروبليم، سيرتو لي بروبليم دو فاكتور دو كونفيزيون كيما لو بارادوكس دو سيمسون اللي جانا من العالم الكبير اومير سيمسون. دجال بيان سور راني نضحك. هذا بارادوكس ستاتيستيك جانا من عند ادوار سيمسون اي جورج يول. نديرو ان اكزومبل باش نفهموا غير هذا البارادوكس. دياغنوستيك تاع واحد مريض عنده كونسير، الطبيب يقول له خير بين لا شيميوثيرابي ولا لا شيروجي، ويفهمه باللي على 100 تاع الناس اللي مرضوا بالكونسير هذا العام كاين 72% عاشوا بلا شيميو مقابلها 68% بلا شيروجي. هنا المريض سي سور غادي يخير لا شيميو، عنده بلوس دو شونس على لا شيروجي. بصح طبيب ما راش داكور باسكو لو كان نشوفوا لي شيفر باغ اكزومبل على حساب لا طاي تاع لا تومور كلشي يتبدل. في حالة تومور كبيرة لا شيروجي هي اللي كتر، وفي حالة تومور صغيرة تاني لا شيروجي هي اللي كتر. لا ديفيرونس هي نستعملوا بزاف لا شيروجي في لي تومور كبار، بصح تاني كي نستعملوا لا شيروجي في لي تومور صغار لو طو دو ريوسيت يبقى كبير. كاين يفهم غاية هاد لي بروبليم تاع لو فاكتور دو كونفيزيون اللي هو رونالد فيشر اللي غادي يخير شكون اللي يكون في جروب ا جروب تيست ولا اللي يكون في جروب كونترول. هذا اصلا هو ان فاكتور دو كونفيزيون. فيشر جاب بزاف تاع لي كونسيبت، واحده منهم لا روندوميزاسيون توزيع العشوائي. باش نقولوا لو فاكتور دو كونفيزيون تاع داك اللي غادي يخير شكون اللي يروح للجروب تيست ولا شكون اللي غادي يروح للجروب كونترول، هنا غادي نستعملوا لا روندوميزاسيون ولا نوزعوهم بالعشوائيه. نستعملوا العشوائيه باش نخلقوا هاد لي دو جروب. كاين تاني لو فاكتور بلاسيبو باش نقولوا التاثير تاع الدواء الوهمي.
خاص هذاك اللي راه يدير التيست ما يكونش عارف اسكو راه في الجروب تيست ولا جروب كونترول. انا المشكل تاع لي ميدسان يكونوا عارفين شكون راه في الجروب تيست وشكون اللي راه في الجروب كونترول. الميدسان يكون توجور انتوزياست ومتحمس للجروب تيست. كاين بزاف لي ستيت لي بروفو بلي الميدسان كيكون عارف شكون اللي راه في لي جروب يهتم اكثر بالجروب تيست ويسمح في الجروب كونترول. وهذا هو ستوندار اللي متفاهمين عليه لي سيانتيفيك. هنا رانا نهضروا على لي تيست ولا لي زيسي روندوميزي كونترولي اون دوبل افيغ. الوغ ان اكزومبل كونكري، ندو 1000 بنادم عندهم كاع نفس المرض. كاين طبيب نيميرو 1 غادي يسيباريهم اون دو جروب 500 بيان سور غادي يستعمل لا روندوميزاسيون العشوائيه. مي سوا تاني هاد لي دو جروب خاص يكونوا متجانسين اوموجين، ما خاصش يكون من جهه غير الكبار ومن جهه غير لي جون. 500 جروب تيست و 500 جروب كونترول. غادي يوجد لي دو تريتمون اللي رانا فريمون باغيين نتستيوه والاخر جوست ان بلاسيبو دواء وهمي. بيان سور الا كيكونوا كيف في لا كولور في لا فورم وحتى حاجه بتفرق بيناتهم. طبيب نيميرو 1 يعرف شا غادي يمد لي الجروب تيست والجروب كونترول. مثال يستعمل سيستم تاع دي نيميرو. غادي يوجد لي 1000 تريتمون ويمدهم لطبيب واحد اخر نيميرو 2 اللي غادي يقسمهم اون ريسبكتو لي نيميرو. هو اصلا ما عارفش لي من راه يمد لو تريتمون ولا البلاسيبو. ابري نشوفوا لا غيريزو تاع لي 1000 بيرسون ونشوفوا الكفاءه وليفيكاسيتي تاع الدواء. الا شفنا بلي لا غيريزون في الجروب تيست وجروب كونترول كيف نستنتجوا بلي الدواء ما ينفعش. وإلا شفنا بلي في الجروب تيست لي براو كتر من اللي في الجروب كونترول الور دواء اللي افيكاس. باش نديرو لي تيست بهاد لا كاليتي واعر بزاف. كاين دي بروبليم لوجيستيك، كاين بروبليم سا كوت شير وتدي بزاف الوقت. هاد الجور تاع التيست سدي موا تاع خدمه. وكاين بروبليم ايتيك اخلاقي. ايماجيني بلي في كوفيد 19 غادي نقولوا بلي الجروب غادي يدي واحد الدواء اللي رانا نتيستوه بصح جروب واحد اخر ما يديهش. شويه صعيبه. جيسبر عجبتكم الفيديو. سي وي ابونيفو.